السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. كيف ما وعدتكم في الفيديو اللي قبل انني غادي ندير دي كا براتيك على الدواء، وقبل انني ما غادي نبدا بدي كا براتيك على الدواء قررت بانني ندير لكم واحد الملخص على الداله ديال لوغاريتم انيبيري. باختصار لدينا الداله ديال لوغاريتم انيبيري كما كنعرفوا انها كتكتب على شكل ln دو اكس، بحيث المجموعه ديال التعريف ديالها هي دي دو اف من صفر حتى بلس لانفيني، حيث ان هنا الصفر عندنا ما تنتميش للمجموعه ديال التعريف، انه لا ينتمي لمجموعه التعريف. وغادي نقوموا بتذكير بعض القواعد ديال الداله ديال لوغاريتم نيبيري. كنعرفوا ان الان ديال ا فوا بي هي الان ديال ا بوحديتها زائد الان ديال بي، والالان ديال ا سور بي، بحيث هنا الداخل ديال الان مكتوب على شكل عدد كسري ا سور بي. كنقوموا بالتفريقه ديالها، هي الان ديال ا ناقص الان ديال بي. عندنا الان مكتوب على شكل عدد كسري، بحيث في البسط مكتوب على شكل 1 سور ا هو ناقص الان ديال ا. بالنسبه لهنا عندنا الان ديال ليكسبونونسيال ديال اكس ايكال اكس. كنعرفوا بان الان هي الداله العكسيه ديال ليكسبونونسيال، اذا بحال اللي كنقوموا بالالغاء ديال الان مع ليكسبونونسيال كيبقى لنا جوست الاكس. هنا عاوتاني عندنا الان ديال ا على بويسونس اكس، بحيث هنا الاساس ماشي عباره عن اكسبونونسيال، الاساس عدد صحيح طبيعي. شنو كنقوم باخراج اكس وكنضربوه في الان ديال ا، وهنايا الداله ديال الان كتنعدم في النقطه اكس ايكال واحد، اذا الان ديال واحد هو الصفر، والالان ديال ليكسبونونسيال هو واحد. ندوزو للنهايات. بالنسبه للنهايات خاصنا نكونوا حافظينهم باركور. ليميت ديال اكس انفير صفر بلس ديال الان دو اكس هو موان لانفيني. حنا خدينا على اليمين لان مجموعه التعريف ديالنا فيها الصفر على اليمين. ليميت ديال اكس بلس لانفيني ديال الان دو اكس هو بلس لانفيني. ليميت ديال اكس انفير 0 بلس ديال اكس على بويسونس ان فوا الان ديال اكس ايكال صفر. عاوتاني عندنا نهايه واحده اخرى، ليميت ديال اكس بلس لانفيني ديال الان دو اكس على اكس اس ان يساوي الصفر. وبقات لنا النهايه الاخرى، ليميت ديال اكس انفير 0 ديال الان دو اكس بلس 1 سور اكس هو واحد. بقالنا الشقاق ديال الداله ديال الان. الشقاق ديال الداله ديال الان ديال او دو اكس، الشقاق ديالها يساوي هو الشقاق ديال ديك الداله اللي كتكون داخل ديال الالان، تنشقوها بوحديتها وكنقسموها على او دو اكس. حاولت نشرح لكم باختصار الدرس ديال الداله ديال لوغاريتم نيبيري الى اقصى درجه. دابا ان شاء الله ندوزو لكا براتيك ونحاولوا نطبقوا هادشي كاع اللي قلنا، وخليكم معايا ان شاء الله باش نبداو الكا براتيك ديالنا. وخليكم معايا وما تمشوش بعيد باش نبداو الكا براتيك ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للكا براتيك غادي نقوم بالوضع ديالو في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. الكا براتيك يقولوا المستوى المنسوب الى معلم متعامد ومتجانس او اي جي لتكون الداله العدديه جي المعرفه على صفر بلس لانفيني، بحيث نقوم بكتابه مجموعه التعريف ديال الداله اللي عطينا هو صفر بلس لانفيني، والداله جي دو اكس تساوي اكس ناقص واحد على اكس ناقص جوج الان ديال اكس. السؤال الاول تيقول بين انه من اجل كل عدد حقيقي اكس اكبر من الصفر ان جي بريم دو اكس تساوي اكس ناقص واحد على بويسونس 2 سور اكس او كاري. نبداو بالسؤال الاول. نبين ان جي بريم ديال اكس المشتقه ديال اكس كتساوي اكس ناقص واحد او كاري سور اكس او كاري. قبل ما نقوموا بالاشتقاق ديال الداله خاصنا نكتبوا ديما هاد الجمله هادي
دالة جي دو إكس قابلة للاشتقاق مجموعة التعريف ديالها في شنو مجموعة التعريف ديالها؟ هي صفر بلس لانفيني. وغنقومو بالاشتقاق ديال الدالة. لدينا جي دو إكس بريم تساوي إكس ناقص واحد على إكس ناقص جوج الآلان ديال إكس بريم. باش نقومو بالاشتقاق ديال هاد الدالة هادي غادي نقومو بالاشتقاق ديال كل حد على حدة. كل حد زعما غادي نقومو بالاشتقاق ديال إكس بوحديتها ناقص الاشتقاق ديال واحد على إكس بوحديتو ناقص جوج آلان ديال إكس تا هي غادي نشقوها بوحديتها. الاشتقاق ديال إكس خاصنا نكونو عارفين أن الاشتقاق ديال إكس هو واحد، والاشتقاق ديال واحد سور إكس هو ناقص واحد على إكس أو كاري. وهادي مكونة لنا من عدد ثابت ومن دالة. ملي كتكون عندنا عدد ثابت ودالة اون جينيرال نعتبروها هو العدد هذا هو العدد الثابت فوا او. الاشتقاق ديال دالة مكتوبة على شكل عدد ثابت مضروب في اون فونكسيون كنقومو بتخريج العدد الثابت ما كنقوموش بالاشتقاق ديالو وكنضربوه في المشتقة او بريم. هو اللي عندنا عدد ثابت مضروب في الان ديال اكس. اذا غنقومو بالتخريج ديال العدد اثنان ونشقو جوست الان دو اكس. وكنعرفو عاوتاني ان المشتقة ديال الان ديال اكس هو واحد سور اكس. نجيو لهنا المشتقة ديال اكس هو واحد ناقص المشتقة ديال واحد على اكس هو ناقص واحد على اكس او كاري. خاص الناقص تكون داخل في القوس باش منخلطوش الناقص ديال هادي مع الناقص ديال هادي. ناقص غنخرج جوج ونقوم بالاشتقاق ديال الان ديال اكس وحديتها كما طبقنا في هذه القاعده. تساوي واحد ناقص مع الناقص زائد على اكس او كاري ناقص جوج. كنعرفو ان المشتقة ديال الان دو اكس هي واحد على اكس مضروبة في ان سور اكس تساوي غنوحدو المقام الموحد هو اكس على بويسونس 2. اذا هاد الواحد هذا نضربوه في اكس على بويسونس 2. هادي اصلا ديجا ما عندنا فين نضربوها لان ديجا المقام موحد. بالنسبه لهادي اكس باش نحصلو على اكس وكاري نضربوها فوا اكس. اذا حتى البسط نضربوه فوا اكس. اذا تولي ناقص جوج اكس تساوي اكس او كاري ناقص جوج اكس زائد واحد على اكس او كاري. هادي مكتوبة على شكل متطابقة هامة. إذا غادي نحولوها لمتطابقة هامة. إذا هي إكس ناقص واحد أو كاري سور إكس أو كاري. احنا قمنا بالتبيين ديال التمرين. اللي عطينا. شنو كنلاحظو أن حصلنا على نفس النتيجة اللي عطينا في السؤال الأول. حصلنا على أن جي دو إكس تساوي إكس ناقص واحد على بويسونس 2 سور إكس أو كاري. بالنسبة للسؤال التالي قالوا لنا قوموا باستنتاج اتجاه تغير الدالة. فين ما نسمعو استنتاج تغير الدالة كلمة استنتاج يعني بالسؤال اللي سبق. كنا لقينا أن جي دو إكس بريم هي إكس ناقص واحد على بويسونس 2 سور إكس أو كاري. ما معنى استنتاج اتجاه تغير الدالة؟ خاصنا نعرفو واش أن الدالة رتيبة واش تزايدية ولا تناقصية، ولا تقدر أو ميم طون تكون تزايدية و أو ميم طون تناقصية. شنو كنلاحظو؟ أول حاجة
عندنا الداله مكونه من اكس ناقص 1 على بويسونس 2 اكس او كاري. كنعرفوا ان المربع ديما تيكون موجب. لدينا اكس او كاري اكبر قطعا من الصفر. علاش درت اكبر قطعا وما درتش اكبر او تساوي؟ لان الصفر ما دخلش في مجموعه التعريف. وعندنا عاوتاني اكس ناقص 1 على بويسونس 2 اكبر او تساوي الصفر، لان في هذه الحاله تقدر تنعدم. اذا كان هنا الواحد، واحد ناقص واحد غتعطينا الصفر. في هذه الحاله الصفر داخل، لان الصفر ما عندناش في المقام. اذا اكس ناقص 1 على بويسونس 2 سور اكس او كاري اكبر او تساوي صفر. منه جي ديال اكس اكبر او تساوي الصفر. بالتالي الدالة جي بريم دو اكس، بالتالي الدالة تزايدية على المجال صفر بلس لانفيني. احنا قمنا بالإجابة على السؤال. بالنسبة للسؤال الذي يليه ثانيا، ادرس إشارة جي دو إكس. ادرس إشارة جي ديال إكس، بحيث عطانا بين قوسين لاحظ أن جي ديال واحد كتساوي الصفر. بالنسبة للسؤال الثاني غنقومو بدراسة إشارة ديال جي دو إكس. قالك ادرس إشارة جي دو إكس، وعطاونا واحد الملاحظة. لاحظ أن جي ديال واحد كتساوي صفر. باش نفسرو الإشارة ديال جي دو إكس خاصنا نوضعو جدول الإشارات. غنديرو هنا إكس، ونديرو هنا جي دو إكس، وتا هنا نديرو جي دو إكس. علاش؟ أول حاجة نديرو بعدا مجموعة التعريف. مجموعة التعريف عندنا هي صفر بلس لانفيني، وعطاونا واحد الملاحظة بأن جي ديال واحد كتساوي صفر، زعما أن في النقطة واحد الدالة جي كتنعدم. إذا غنجيو نحطو الواحد ديالنا، وكنعرفو بأن الصفر ما داخلش عندنا في مجموعة التعريف. إذا غادي نديرو هاد الشرطة هادي دليل على أن الصفر ما داخلش، وأن الدالة جي دو إكس كتنعدم في الواحد. أول حاجة بغينا نعرفو الإشارة ديال، بما أننا عندنا الصفر خاصنا نعرفو الإشارة ديال جي دو إكس. واش هنا غادي تكون عندنا سالبة وهنا موجبة، ولا هنا موجبة وهنا سالبة؟ في الأغلبية ديال الحالات كنديرو التقطيع، كنأطرو مثلا الدالة جي دو إكس في كل مجال على حدة، إما نأطروها في صفر واحد، ولا نأطروها في واحد بلس لانفيني باش تعطينا الإشارة ديالها. هنايا عطينا قبل في السؤال اللي قبل قالوا لنا الدالة تزايدية، الدالة تزايدية على المجال صفر بلس لانفيني. إذا نقدروا بلا ما نديرو التقطيع نستنتجو الإشارة ديال جي دو إكس. دالة تزايدية على المجال صفر بلس لانفيني و جي ديال واحد إيكال صفر. شنو معنيتها؟ هاي الدالة تزايدية. الواحد هنايا غادي نديرو جي ديال واحد، الصورة ديال واحد هنا فاش كتنعاد. إذا الدالة تزايدية. إذا وهنا كاين عندنا الصفر. إذا من هنا لتحت راه غادي تكون سالبة، من هنا لتحت غادي تكون سالبة، ومن فوق الصفر راه غادي تكون موجبة. إذا هنا غادي تكون سالبة. هانت بما أن الدالة تزايدية على المجال صفر بلس لانفيني و جي إيكال صفر، هاي تزايدية. راح نوضعو الصفر هنا لأنها كتنعدم في الواحد. إذا اللي تحت من الصفر أوتوماتيكمون راه غادي يكون سالب، واللي فوق من الصفر غادي يكون موجب. وحنا استنتجنا الإشارة ديال جي دو إكس.